واش الدراري والدريات كلشي بخير مرتاحين؟ داكشي اللي بغينا. اليوم جبت لكم واحد القصة جديدة غريبة شوية ولكن حقيقيه. قبل ما نبداو خليو لي like، كنتي مازال ما درتيش abonner abonne وفعل الجرس باش يوصلك الجديد ونبداو. هاد القصة وقعات في 1970. واحد الشاب فلسطيني تخرج من الثانوية العامة وقرر انه يقرا في الجامعة تخصص طب الاسنان، ولكن التكلفة ديال طب الاسنان ديك الوقيته كانت غالية بزاف وكيديرها غير سيدو مولاي وما عندوش باش يديرها. بقى كيفكر بزاف وكيقلب على شي حل اللي يخليه انه يدير طب الاسنان. لقى بلي الهند التكلفة ديالها رخيصة مقارنة بالدول الاخرين. قال اجي نمشي للهند، دبر فلوس الطيارة مشى للهند باش انه يقرا طب الاسنان في الهند. ملي مشى للهند حطاتو الطيارة في مومباي، خاصو يشد واحد ال train ويمشي للبلاصه اللي غادي يقرا فيها. البلاصة اللي غيقرا فيها بعيدة بزاف، خاصو ايام وهو غادي في داك ال train عاد باش يوصل. بقى كل مرة يحبس بهم ال train وكينزلوا يستراحوا قصيو وكذا وكملوا الطريق. حنا عارفين بلي الهند في ديك الوقيته كانت متخلفة بزاف وباقي لحد الان عندها التخلف. كل واحد شنو كيعبد، اللي كيعبد بقرة، اللي كيعبد شجرة، اللي كيعبد صنداله، اللي كيصاوب شي حاجة بيدو كيصاوبها وكيعبدها. استغفر الله العلي العظيم. في ديك الوقيته كانت واحد القبيلة وكيعبدوا واحد خونا، قبيلة كاملة كيعبدوا واحد انسان فحالو فحالهم كيعبدوه، كان غامق عليهم. كانوا كيعبدوه وكيسجدوا ليه وكيعطيوه الفلوس، يعطيوه الماكلة، كيعطيوه كل شيء، كانوا مهلين فيه ديال بصح عايش ملك ديال بريطانيا. بريطانيا ما فيهاش ملك. داك السيد كان كبير في l'âge ديالو وكان مريض ديال بصح وقرب يموت. تجمعوا عليه الناس ديال القبيلة كيقولوا ليه انت كيفاش غتموت؟ ياك انت اله ديالنا، كيفاش غتموت دابا؟ انت ياك اله، كيفاش غتموت؟ على ما فهمتش انا. قال لهم لا تسناو نشرح لكم. وكيفاش غتموت؟ كيفاش انت اله كيفاش غتموت؟ قال لهم باللي راه انا اله. استغفر الله العلي العظيم، سمعوني انا راه اله، ولكن انا راه ديك استغفر الله العلي العظيم. قال لهم باللي انا راه اله، ولكن دابا ديك الربوبية ديالي، استغفر الله العلي العظيم، غنموت انا ولكن الربوبية ديالي ما غتموت. الربوبية ديالي غادي تخرج من عندي وغتمشي عند واحد اخر. قنعهم بهاد ال plan هذا وقالوا لي دابا كيفاش دابا شكون هذا اللي غيجي من موراك؟ شكون الاله ديالنا الجديد؟ قال لهم الاله ديالكم جديد غيكون بيض، عينيه خضرين وشعره اصفر. لا لا ماشي مهند، لا لا لا، غتلقاوه في محطة ديال القطار ومات. عرفتي شنو؟ الحمد لله على نعمه الاسلام وصافي. مات، داوه حرقوه كيف العادة، مشاو عسو في المحطة ديال ال train وكانوا كيتسناو الاله ديالهم يجي. ما يتلاقاو غير مع داك الشاب الفلسطيني اللي تا هو طبيعي الحال، عينيه خضرين وابيض وشعره اصفر، ماشي مهند. مشاو عنده بقاو كيسجدوا ليه وتيغوتو وكلشي كيفرحان وناشطين، كاين اللي كيبوسو كاين اللي كيعنقو. السيد ما فهم والو، قال واقيلا ما عمرهم شافوا الكور، فهمتي، معاه هو زعر كدا. شدوه هزوه وتماو غاديين بيه. واخوان راني تابعني ال train، راني مسافر غادي نمشي نقرا، وطلقوني. والو ما بغاوش يطلقوه، حتى من طلقوك انت راه الاله ديالنا. داوه. السيد ما فاهم والو ومخلوع، كيقول تما هادو عندكم شافوني بلا الا طمعوا فيا ولا شي لعيبة. من بعد عاد فهم plan كامل، ولكن خاف لي يقول لهم انا راه ماشي الاله ديالكم، صدقوا قاتلين ولا دايرين لي شي لعبه. كمل في التمثيلية، عاش الدور. كانوا مهلين فيه، كاين اللي كيجيب ليه الفلوس، كاين اللي كيجيب ليه الذهب، كيجيبوا ليه الماكلة، ايتو لعبه تمناها ولا اي حاجة كتحضر. ما عليه هو اللي يدير حاجة وحده، يجي عنده شي واحد يمسح ليه فوق راسو ولا يتفل عليه في وجهه ولا يصرفقه ولا يبخ عليه. تخيل معايا كتكون مريح كيجي عندك هندي كيقول لك تفل عليا تفل عليا، كمل بحال هكا. خونا فهمتيني بغى يبدع واحد شوية، ماشي بحال الاله القديم كان متخلف، خونا كان مطور. كان كيمشي وسط شي واحد كيقول لي شوف انت غدير راسك ما كتمشاش، غتجي عندي غنبخ عليك غتولي تمشى. كيديروا ال plan كيوليو يغوتوا صحاب القبيلة فرحانين بيه، زعما راه عندنا اله ماشي، استغفر الله العلي العظيم. هنا طغى ولاو كيشبعوا شي 7 ولا 8 المليون، ولاو كيجيو عندهم من القبائل الاخرين، فهمتي. روج القضية ولا عنده ال clients. دوز تما شي 3 سنين عايش حياة الرفاهية، عايش بحال شي ملك. نسى هو كاع علاش جاي تم. سمح في القراية ديالو، سمح في طب الاسنان، تا غادي حتى الهند باش دير طب الاسنان وسامح فيها. شنو زعما؟ ها، لدرجة انه تيق راسو ديال بصح. واحد العام واحد السيدة سميتها انديرا غاندي، حفيده ديال غاندي، بغات ترشح للحزب الوطني الهندي، وخاصها تجمع كاع دوك الشخصيات المعروفة والمشهوره، رجال الدين، مغنيين، كذا. المهم شي واحد اللي معروف بحال زعما يديروا لها الاشهار، يدووا مع الناس ديالهم باش يصوتوا عليها. هاد خونا اللي داير فيها اله، 7 المليون اللي كيتبعوه واللي كيعبدوه، يعني الا مشات تدوى معاهم اختنا غتنجح. مشات صيفطات النفوذ ديالها ومشاو يدووا معاه، قالوا لي فلان راه بغيناك دير معنا هذا ال plaisir هذا. خونا قال لهم راه ما عنديش مع السياسه، ما عندي ما ندير بالسياسه، خونا عايش بخير، اش باغي شي حاجة اخرى؟ اختنا ما تسرطاتش لها، مشات عيطات لياسر عرفات وعاودات لي ال plan، قالت لي راه عندنا واحد السيد من فلسطين هنا راه ولا اله وتيعبدوه الناس وكذا. قالت ليه راه بغيتو غير عاوني في الانتخابات، يقول الناس ديالو يصوتوا عليا وصافي. وقلت لي راه ما بغاش، بغيناك طلبوا لينا. قال لها صافي كوني هاني، راه نيت عندي واحد الغارات تما في الهند، غنمشي داير مع اميتاب باتشان نديرو شي قهوة ومن بعد ندوي معاه. صافي جا الهند قضى الغرض ديالو وداز عنده، مشى عنده خونا عرفو، قال لي فين يا سير؟ هاني بخير، نهار كبير هذا. ايوا بدا يدوي معاه، قال لي راه جيت عندك على قبل فلانه وبغيتك دير في هذا ال plaisir هذا على وجهي. قال لي لا لا ما بغيتش، انا ما عنديش مع ديك السياسة ديال والو. قال لي راه على وجهي وكذا. خونا هو يدور فيه، قال لي تاش من على وجهي؟ عرفتيني انا شكون؟ انا الاله. استغفر الله العلي العظيم، استغفر الله العلي العظيم، استغفر الله العلي العظيم. قال لي انا الاله ديالك انت، اله ديال هادو، اله ديال هاديك، وجاي كتقول لي الهضرة هادي. السيد تيق راسو ديال بصح، السيد تيق راسو. قال لي واخا واخا، ويمشي في حاله. رجع ياسر عرفات لبلادو وعيط على القذافي رئيس ليبيا. القذافي ديك الوقيته كان اي plan عاركه فيه اي دولة ولا اي مشكل كيحلو ليهم هو اللي كان كيفاسر لهم البلانات ديالو. عيط ليه قال لي شوف السي القذافي راه شنو واقع ليا وشنو واقع ليا، بغيت داك السيد تجيبو ليا لهنا. قال لي صافي كون هاني. صيفط الناس ديالو خطفوا داك السيد. الهنود فاقوا الصباح ما لقاوش الاله ديالو، ما فهموا حتى لعبه. او اله تخطف، او سبحان الله، استغفر الله العلي العظيم. صافي ما لقاوش الاله، عرفوا تخطف، عاد ريحوا قالوا ماشي هو الاله، خصنا نقلبوا على شي اله واحد اخر. عرفتي كتشوف تا كتعيا وكتقول الحمد لله على نعمه الاسلام، كتحمد الله ديال بصح. عرفتي راه كاين شي وحدين راه كيعبدوا شي حوايج. دابا المونيكا هادي اللي عندي هنايا كتلقى واحد كيعبدها ساوية 260. صافي حضروا ليه خونا، حطو قدامه. كيفاش زعما دابا انت اله ديالي انا، تيجقتي راسك على والديك. عيط لي على واحد الخمسة مقدرين، شدوه محطو باباه وداو للحبس. شي يتعلم يقول لنا انا اله. قصة سالات. الى عجباتك خلي لي like، commentaire، قول لي في commentaire شحال من مرة قلت استغفر الله العلي العظيم. الا كنتي مازال ما درتيش abonner، دير abonner وفعل الجرس باش يوصلك الجديد كل سيمانه. تهلاو، peace.